هانتوما اخوتي، شوفوا معايا، هادي الجهة ديال المندوبيه من فوق ديال سيدي بوعبيد. يعني التروطوار مستغل تماما، مقطوع علينا من جدود جوف. ها هو خصنا ندوزو مع السيارات. هانتوما شوفوا معاكم نفس، ولا نطلعوا من هنا، نطلعوا فوق الربيع. هادشي هذا ضروري تواطؤ السلطات. يعني ما يمكنش تكون هاد السايبه في البلاد من غير تواطؤ بعض الاشخاص. هانتوما حتى تاكسي، حتى تاكسي واقف، الدنيا هانيه. انا ما كنلومش غير المسؤولين، كنلومو حتى هاد الناس هادو اللي واقفين بهاد الطريقة هادي، يعني اخلاقيا ماشي مربين. هادو اللي واقفين بهاد الطريقة هادي ماشي مربين. ها هما كاين اللي عندهم، كاين اللي عندهم، كاين سيارات من الخارج، يعني سيارات من الخارج من اوروبا واقفين بهذا الشكل هذا.